تخيل إني صغرت جسمي لدرجة إني قدرت أخش جوه جسم إنسان وفضلت ماشي لغاية ما وصلت لمنتصف الصدر، وهناك شفت عضو أبهرني. العضو ده شغال 24 ساعة ما بيقفش، ويضخ وينبض كأنه جيش لوحده. قلت له احكي لي عنك. قال لي أنا القلب المحرك اللي شغال من قبل ما تتولد، الآلة الوحيدة اللي عمرها ما تقف، ولو وقفت حياتك كلها بتقف. أنا بنبض حوالي 100,000 مرة في اليوم من غير ما تطلب، بضخ حوالي 7000 لتر دم في اليوم من غير حتى ما تشكر. وأنت بتستعملني غلط، بل معظم الوقت بتضرني. عارف أكبر عدو ليا إيه؟ التوتر. التوتر بيخليني اشتغل بشكل اسرع، بيرفع ضغط الدم، بيضيق الشرايين، وده كله وانت شايف ان الموضوع بسيط. جماعه عليهم قله نوم، قله حركه، سجاير، اكل سريع، ده كله بيعمل لي مشاكل. يبقى انت كده حرفيا كل يوم بتاخدني خطوه للحافه. ولقيته بيقول انا مش بطلب كتير، امشي 20 دقيقه في اليوم، المشي بيريحني، قلل سكر وملح. السكر والملح دول الاعداء الخفيين لي. نام 7 ساعات، اثناء نومك انا بصلح نفسي. وختم كلامه وقال انا مش مجرد عضل، انا قصه حياتك كلها موجوده جوه صدرك. لو حافظت عليا هفضل واقف جنبك لغايه اخر يوم.